سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ مشيت اختي، كانت خاصني السكر واتاي، وقلت اختي نمشي نشوف هذا المحل. ما عمرني ما مشيت ليه، ما عرفتوش امتى حل. هو محل مغاربي، ما عرفتوش واش ديال المغاربة ولا جزائريين ولا توانسه. المهم اختي، الخضرة فيه ناقصه بزاف، فيه اثمنه مزيانه. المهم اختي، داليا، هانتوما داليا، هذا سميتو $49 هذه السفه. المهم اثمنه فيه شوية زوينه، ناقصه. هذا سميتو lessieur، هذاك الصوص. واختي داري، شوفوا داري، هذه 5 كيلو وقيله شي حاجه. المهم 5 كيلو 5 غرام دايرة 16.99، يعني دايرين اثمنه زوينه. هذا اختي جوده العصير ديال المغرب. انا مشيت كنقلب على المنتوجات المغربيه، راه كل واحد كيمشي يقلب على اللي كيخصو. هانتوما اختي منتوج مغربي. وما راح الصوت اختي، راه الصداع في المحل عامر والموسيقى، وانا وراجلي دو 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 دو. اختي بان ليا الدحميس، اختي الدحميس اتاي ديال المغرب دايرين ليه جوج. ايوا السكر اختي، النمر، كلشي دايرين فيه spécial، كلشي صراحة اثمنه مناسبه، كلشي دايرين فيه اثمنه مزيانه. هانتوما اختي دايرين ليه $99. ايوا هنا اختي بان ليا البرامي، ما قلت نصور لكم تكون شي وحده خاصها شي برمه، خاصها شي كوكوط. اما انا راه صافي مبقاش عندي، خصني انا نخرج الا بغيت ندخل شي حاجة اخرى. المهم اختي صورت لكم هنايا سميتو، وهذه الاتقان، الاتقان في les pâtes. اما حنا هنا صراحة كنحتاجو غير السفه والسميد داري. ما les pâtes راه كتاخدي هنايا ديال كندا. داري اختي كاينه في السفه والسميد وفي les pâtes وفي سباغيتي وفي كل شيء. كاينه تريه حتى هي، هانتوما اختي كاينه تريه، وكاينه هاد، كاينه وكاينه سميتو، كاين الكنز هذا اختي داري، كاين بركوكش، وها الكنز، كنز فيه ديال القمح والعادي. المهم اختي واد سوس، هاد واد سوس جاتني شوية غاليه. المهم راه هذيك الصغيرة راه دايرين لها وقيلا 10 دولار. المهم بان لي هادشي زيت العود زاد شوية بزاف. الوزانيه اللي دايرة لها 10. واختي اتاي هادي راها نص كيلو، 500 غرام، نص كيلو. وسميتو البركة $99، يعني ثمن زوين. هادي نص كيلو دايرين لها 7.49، وزوينه. وسلطان راكم عارفين زوينه. حبه العنبر. ايوا اختي هنا مشينا لبلاصه الطون والسردين المغربي، اللوكوس 2.99. ايوا اختي جولي، كلشي كاين، كاع انواع ديال الطون وكاع ديال الدول كاملين. ديال هذا صافي ديال المغرب، ديال اسفي زعما. ايوا اختي ايزابيل، اللي بغات ايزابيل اختي تمشي لهاد المحل. اللي مشى هي ايزابيل مع الطون، ايزابيل مع الحرور ومناضه. راه كاينه اختي سميتو الزيتون، ها الزيتون كحل هذا سلمى. انا كيعجبني صراحة الاخر مراكش، ما كنلقاش بزاف، قليل. المهم اختي عرفتي مع داك الطون وهاد الزيتون الاحمر فيه الحار. ها انتم اختي زويتينات خضرين كلهم فيهم الحامض. والسطايلات، انا ديما كناخذ سطايله صراحه. هو انت اختي الطون وسميتو الحار وبومس ولا هاواي وشي باريزيانا، الحياة السعيدة. يا سلام، ما طيبي الغدر والو. ايوا اختي هادي عيشه، مطيشه الحك، مطيشه الحك عيشه. هنايا ايس، ايس تي ديال المغرب ديري ليها. انا راه خصني وقيلا نضاد، مبقاش كيبان ليا مزيان. المهم اختي شوفي، اللي بغات الخبز ديال القمح، القمح الكامل، هذا راه ديال المغرب. طيب راه منتوج مغربي، ها هو كاين عنده الفينو. شوفي اختي السكر نمر، هادي ديري لها 9، يعني 10 دولار. هادي 5 كيلو، هادي 10 دولار. وكاينه هادي الاتقان، دي هي فرينه complet. ايوا هاد اختي النمر، هذاك السلطان، ما عرفت علاش هاد السلطان غالي على النمر. المهم علينا اختي flan، اللي بغات flan، الخمارات الزا، ال vanille. ايوا هنا كاينين الانواع ديال اتاي، كاع انواع. شوف اختي القافلة نار، كتفكرني في الصغر اختي من كنا. شربوا على القافله. دابا كاع ما بقات تعجبنا. $59 سلطان، كلشي كاين هنايا كاع. السبع هذيك سميتو ما عرفتش ديال الشينوا واش يقولوا ليه. هذا الشاقور، هذا الحسن الكنتاوي، هذا اتاي زوين. ايوا اختي، وها هذه سمار اختي ديال المغرب، ها سمار. كاينه اسطا، هذيك قهوة عادية اسطا اللي تشهات، قهوة معطره ديال المغرب. ايوا اختي، وها tonique طاغير، tonique وطاغير موجودين اختي. كلشي صراحة اللي بغى يبقى يجيب معاه شي حاجه، كلشي ولا كاين هنا، كلشي موجود تبارك الله، كلشي ولاو كيجيبوه. هاي فيها 10 باكية، فيها 10 مع دير جوج شي حاجه. هنا بلاصة المبخرات والعود والبخور، كلشي كاين في هاد الجهه. وكاينين حتى المعطرات و les déodorants ديال العطور العربيه. واختي كاين الطويجين، الطاجين المغربي اختي، شوف 27 دولار. وكبير عرفتي ديال شي كتف كتف، تقسميه وتحطيه فيه. اللي بغى طاجين كبير، هادي الشي يقولوا لها تقرا تقرا. المهم حتى هي طاجين. وهنا الطواجن ديال الحديد الفوقانيين ما عنديش معاهم. والقصاري اختي هنا كاينين. اللي عجبني انا هاد الكيسان حمقوني، راه كل ما كان عندي فين مازال نزيد كون خديتهم. حمقوني هاد الكيسان، فنين، فيهم ال drapeau ديال المغرب. دايرين ليهم 39.99، 40 دولار، زوينين. البريردات كاين اشكال وانواع، اللي حبت خاطرك اختي. وهذا المقيله هذه ديال وجده، ديال الحرشه، ديال المسمن، ديال كلشي. انا عندي المقالي حيت عندي l'induction ما يخدمش ليا، ما عرفتش. ها انت اختي مقيله ديال البغرير، مقيله البغرير اختي اللي بغيت تصايب البغرير. شوف هاد البريريد والسوينيه على مفناتهم، على مفناتهم. غادي جوج كويسات وجوج الناس. ها البرارد العاديين هادو انا عندي بحالهم حيت كيخدموا في l'induction، عندي بحالهم هو اللي عندي. اما هادوك الاخرين راه ما يخدموش ليا، كلهم هادو induction. ايوا اختي، هانتي الصابون البلدي، انا جبت معايا بواطه عامرة صابون البلدي اختي. كاين ديال اللوز، ديال الورد، ديال كلشي، ديال زيت الزيتون. هنا كاين كلشي، معطرات ديال العود. صابونه الطاوس اختي حتى هي جبتها معايا، صابونه الطاوس. كاين الخزامه، انت اختي هذيك ديال l'aloe vera. ايوا شوف اختي المغرب، النعناع ديال المغرب، عرفتي ريحته على مزيناته، ريحته فنه. انا كناخذ نعناع من سامي فروي، ولكن اختي لقيته هنا زوين صراحه، باقي زوين. صافي هادشي اللي خديت اختي، السكر واتاي والخل والنعناع. هادشي علاش جيت، انا جيت باش نشوف سميتو، بغيت نشوف هذاك المحل. كان خاصني غير داك نزيد السكر واتاي. واخا انا كناخذ سلطان، ولكن عندي باقي عندي.